والله الطفل هذا ما يصلح لوالو، كون غير يدخل يقرا ويهنينا. اصبر شو نديرو نشرة الاخبار. السلام عليكم. إيه، وش راهم غدا يقولوا؟ الدخول المدرسي. هاي والله هاي جات في وقتها الدخلة غدوه. هاي ما سبيريمي. واش كاين بابا؟ شوف راهم قالوا في ال télé غدوه ان شاء الله على 8 تدخلوا تقراو، خلاص هذيك تاع السهر حتى 3 تاع الصباح ومن بعد تنوض لي على 1:30، c'est fini. قل والله تسمى خلصت العطلة. نعم خلصت العطلة، دوكا العودة للحقيقة. اول حاجة اليوم نلقاك على 10 راقد، و Free Fire تاعك هذيك غير حبسها، déjà ال modem راني نحيتو c'est bon. شغل راني في حبس. هو بالذات. هيا دوكا روح تتعشى وما تنساش تقول لي يماك تجبد لك الطابليه الزرقاء باش غدوه يخليك تدخل. معليش راك تستشفى زعما فيا. شفا ليها شفا ليها. الصيف كامل وانت تهبل فيا، جا وقت الانتقام. A few minutes later. يا يما واش كاين واش كاين؟ الطابليه تاعي وين راهي؟ واش من طابليه تاع الطياب؟ راهي في الكوزينة. يا خا راح نهبل، يا الطابليه باش ندخل نقرا. هذيك ما على باليش، روح حوس في خزانتك، خليني نكمل المسلسل تاعي يرحم بابك. صح ساهل، نسقسيك واش درتي النعشه؟ كاين اللوبيا بنينه تهبل. يا وانا راح نهبل ماشي اللوبيا. يا ربي يا شكون دعا عليا شكون؟ يا خا على لاميس، علاه تضرب في لاميس، علاه يا ربي علاه. The next day. هيا يا سبيريمي نوض نوض، هي قريب 8 راح الحال. سبيريمي نوض، ما تنوضش دوك نعيط لبابك يوريلك، هاني جاية. A few minutes later. وين راح يا ربي سيدي وين راح؟ يا بابا راني رايح للمسيدة. اسمع كيما وصيتك الطابله الاولى وعندك دير المشاكل. ان شاء الله ان شاء الله. هيا روح روح. صاحب. A few moments later. سكت، واش انت يا طلقه شعرك شغل شي فلور؟ هيا طميه والله العظيم قالك défilé de mode هنا. واش انت جاك الضحك؟ او جاي الاستاذ تاعكم ما تاعش العس. يا ربي. السلام عليكم ابنائي، معكم الاستاذ عبد القادر لمادة العلوم الاسلامية كما تقولوا لها الشريعة. صح صح يا شيخ. يلا يا ابنائي كل واحد يجبد ورقة صغيرة ويكتب فيها الاسم واللقب تاعو واذا يصلي ولا ما يصليش. هيا خلات، ويزيد لي من تحت خدمة الاب والام. واش استاذ حتى انت تقرعج؟ بديتها مليحة الصلاة منا ومن بعد بديت تقرعج. واش قلت لي وليدي؟ قلت لك اذا معليش نسلف ورقة. معليش سلف سلف وليدي. سفيان ارى ورقة ارى. A few moments later. يا ربي عندي نص ساعة وانا نخمم في هذه الاجابة، لو كان نصلي ما نصليش، يا بصح ما نصليش الله يغفر لنا، بصح كون نقول له كبابي بهدلني، واش ندير واش ندير؟ هاك استاذ تفضل. A few minutes later. الله ما شاء الله عليكم ابنائي الكرام، تفضلوا الوراقي تاعكم. صحيت شيخ، غدا ان شاء الله نبداو الدروس وهذه هي. بصح حبيت نسقسيك ما عطيتناش الادوات واش نجيبو معانا؟ abonné عندي في الانستغرام تعرف وشنو abonné. السلام عليكم. A few moments later. ما كاش même pas connexion بعدا. C'est grave. اسمع واش بيها هادي ماناش نبانو ولا كيفاه؟ يا ودي اسكت تسمعك خلات فيك. علاه واش تكون هادي؟ الشيخه تاع العربية صامته رحت. ما تزيد ليش؟ دوك تشوف بعينك. اي انت اللي في الوراء اللي داير قبعه صفراء. اسمع سفيان ما من راي هادي. يا وراي معاك سبيريمي. وي معايا. وشنو استاذه وشنو؟ اطلع كتب في السبوره. نكتب انا نكتب. قلت لك اطلع. اسمع خذ رايي غير طلع. يا ودي ما نعرفش يا سفيان يهديك ربي ما نعرفش. يا ودي سهل انا نملي لك. صح راني طالع وتلعبها لي غير راسي طير. انا قلت لك راني جاي استاذه مليلي بالحرفه راني جاي. تعبير كتابي حول. A few minutes later. يا بسي باش كملتها يا خو على بالك. بصح تستعرف عاونتك. وشنو عاونتني؟ ما تزيدش تعاود هادي يا. ما قلت والو ما قلت والو. يلا عندكم 30 دقيقة اكتبوا تعبير حول العطلة الصيفية، يعني كيفاش جوزتوا ال vacances، واللي ما يديروش راح نقص له من نقطة الفرد والمراقبة. واش نكتب لك يا استاذ؟ بدينا ما درت والو في الصيف، شوية connexion شوية Free Fire وشوية بزاف مشاكل. معليش كيما قال الشاعر عبد المقران السادس، اخرط ولا تبالي. بسم الله. A few moments later. سبيريمي ابدا انت الاول بالتعبير تاعك. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. ذهبت انا وابي الى الصحراء وهناك عمنا وبردنا رواحنا و ça fait plaisir. يا يما قلبي البحر في الصحراء. ايه هم بعد استاذ انا بابا قال لي زمان كان بحر. هيا. وش بيها هادي؟ A few minutes later. اسمع سبيريمي، وشنو خو؟ هذيك الشيخه تاع عربية داوها للسبيطار. وعلاش واش صرا لها؟ راهم يقولوا جاها تشنج عقلي. ايه ربي يجيب الشفا ان شاء الله. اسمع سبيريمي، هذه اخر حصه، ما تخربهاش يرحم بابك. السلام عليكم. اي والله، وشكون هادي تاني؟ معاكم الاستاذة زبيده لمادة الرياضيات. Bon، ما نطولوش بزاف، جبدوا ورقة بستيلو، عندكم استجواب. استاذه معليش تخليه الغدوه، انت تقولي لي واش ندير ولا انا نقرر؟ ها حاشا استاذه حاشا. يلا كتبوا المعادله. هو غير ما تشقايش استاذه، الرياضيات من وانا من. 3 x زائد 1 تساوي x زائد 5. 5 دقائق فيتكم باش نعرف المستوى تاع كل واحد فيكم. اسمع سفيان، كيما العام اللي فات شد مدي يا احمد. يا ودي انا وما عرفتهاش، دوك نشوف كيفاه. A few minutes later. يلا بنتي ياسمين جمعي لي الاوراق. نعم استاذه، دوك نجمع الاوراق. هاكي الورقة هاكي. Bon، دوك نشوف الاجابة تاعكم. نبداو بالتلميذ الاول سيبتون سبيغيمي. سبيغيمي ورا سبيغيمي. نعم استاذ، انا هو. هذه هي ورقتك وليدي؟ ايه normalement ورقة تاعي. Bon، نشوفوا الاجابة تاع سبيغيمي. لان x مجهول. واش بك استاذه؟ يا ربي x déjà راهو مجهول. قلبي قلبي يما. ايوا شفت tellement بهرتها بالذكاء تاعي انصرعت مسكينه. يا سبيريمي قلت لك ما تخربهاش. علاه علاه؟ يا والاستاذه دايما الله ما تحرش.